السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم عندنا فيديو جديد من قناة Pro Gamer. طبعا اليوم حلقتنا مهمة وراح نعلمكم شلون تنزلون The Division Beta على ال PlayStation 4. مثل ما تشوفون الاوقات قدامكم مال Xbox، ال PS 4، شوكت تخلص، شوكت تنتهي. زين، اول شي كون تسوي حساب UK وتروح على ال store مالته، وبعدين تروح على ال search، البحث، وتبحث The Division. راح يطلع لك هاي، تطب عليها. ورا ما طبيت عليها راح تسوي pre-order للعبة. طبعا هذا pre-order مو رسمي، يعني شلون هيك بس بدون اي دفع فلوس. accept and continue، وورا ما تدوس accept and continue راح تطلع لك قائمة، تنتظر شوية. pre-order and play and continue shopping. راح يطلع لك وقت، تخرج منه، ترجع على البحث، راح تلقى The Division Beta، تطب عليها وتسوي download. بدأت تنزل عندك البيتا. هذا كان كل فيديو، شكرا للمشاهدة.